بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أعزائي الطلبة من جديد، مرحبا بكم. سوف نحاول تتمة الدروس التي بدأناها فيما يتعلق بالإرث. تحدثنا عن الفروض سابقا، يعني كل نصيب والوريث، أو كل وريث والنصيب الذي يستحقه مع شروط استحقاقه تحدثنا عنها. الآن إن شاء الله سوف نحاول أن نتحدث بإيجاز عن الحجب، باعتبار الحجب هو مانع من الإرث، أي مانع يمنع وارث معين من كل الميراث أو بعضه بقريب آخر منه. مثلا عندما يحضر في المسألة ابن وابن الابن، ففي هذه الحالة ابن الابن لا يرث باعتبار الابن يرث التركة. هذا ما نسميه بالحجب، أي يحجبه عن الإرث ويمنعه من الإرث. فالحجب نوعان. قلنا أن الحجب كتعريفه، الحجب كتعريف هو مانع وارث من الإرث، أي منع وارث من الإرث. تعرضت له المادة بخصوص مدون الأسرة، مادة 355 من مدونة الأسرة. والحجب نوعان. المهم هو أن نعرف ما معنى الحجب أولا، وذلك أنواعه. النوع الأول هو حجب نقصان. النوع الثاني هو حجب حرمان. حجب نقصان هو أنه لا يحرم الوارث من الإرث، بل يعني ينزلها من نصيب مفروض لها شرعا إلى أقل منه. مثلا الأم، نعطي مثال الحجب حرمان. الأم في المسألة حضرت الأم والبنت، ما إخوة لأم مثلا. في هذه الحالة الأم تستحق السدس. لماذا؟ لوجود فرع الوارث للبنت. البنت تستحق النصف، وإخوة لأم يستحقون هم أيضا الثلث. ثم يعني قسمته بينهم، لا عفوا السدس، يستحقون السدس، يتم تقسيمه بينهم بالتساوي. وفي هذه الحالة الأم لولا وجود البنت التي حجبت حجب حرمان لاستحقت الثلث. لكن عندما وجدت البنت حجبت الأم حجب نقصان. المهم أعزائي الطلبة، المهم أن تركزوا على حجب حرمان. حجب حرمان ما معناه؟ تعرضنا لتعريفه أن حجب الحرمان هو منع وارث معين من الإرث فلا يستحق أي شيء. حجب حرمان كقاعدة أن 6 ورثة لا يمسهم حجب حرمان. من هم؟ سوف أعطي لكم هنا. الورثة الذين لا يمسهم حجب حرمان. الورثة الذين لا يمسهم حجب حرمان أولهما
ابن. بنت. أب. أم. الابن، البنت، الأب، الأم، الزوج والزوجة، ثم الزوجة. هؤلاء الورثة لا يمسهم حجب حرمة. متفقين. سوف نرجع إلى الورثة الذين يمسهم حجب حرمة. الابن، ابن، ابن، ابن الابن، ابن الابن، ابن الابن يحجبه الابن، ابن، ابن الابن يحجبه الابن. كقاعدة أن الحفدة أو ما يسمى الحفدة، الحفدة يعني القريب منهم يحجب البعيد، القريب منهم يحجب البعيد. متفقين. بمعنى آخر، ابن يحجب ابن ابن، ابن الابن يحجبه أو يحجب ابن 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 إلى غير ذلك. وإن نزل يعني القريب من الأبناء أو الحفدة يحجب البعيد منهم. ثم نجد كذلك بنت الابن، وهنا الجدول الخاص بابن الابن. نجد كذلك بنت ابن. بنت ابن تحجبها من؟ الابن فوقها مطلقا، ابن فوقها مطلقا، ثم بنتان يعني جوج. إن كانت واحدة سوف ترث الثلث، لكن إن كانت اثنتان يرثون 2/3 إذا انعدم الابن، وبالتالي فالبنتان بنت ابن يحجبها الابن وبنتان إلا قلنا إلا ما تحجبها بنتان فوقها، يعني بنتان 3 4 5 أو ابن فوقها ابنين 3 أبناء لغير ذلك. واضح. إلا استثناء في هذه المسألة إن كانت بنت ابن وابن ابن. هنا وجدت بنتان، وجد في المسألة بنتان معهما بنتان، ففي هذه الحالة يعني لا بنتان لا تحجب بنت ابن لإنقاذها ابن الابن، لكون ينقلها هنا للتعصيب. واضح. وبالتالي فالبنتان يحجبهما ابن فوقها إن كانوا 2 3 أو 4، وبنتان 2 أو 3. فإن وجد مع ابن الابن وجدت البنتان. ماذا؟ سوف أعطي مثال. لدينا بنت عفوا بنتان
بنتان، ابن ابن وبنت ابن. واضح؟ فهؤلاء يريدون بالتصريف، والبنتان يريدون 1/3، عفوا 2/3، ثلثان، 2/3. فلولا ابن الابن، أي فلولا وجود ابن الابن لحجبت بنت ابن، وهذا ما يسمى بالولد المبارك في هذه المسألة. الولد المبارك أي ينقذ البنت ابن ينقذها من عدم استفادتها من حظها في الإرث. وبالتالي فلولا وجود ابن الابن لما ورثت بنت الابن. واضح؟ وكذلك واضح قلنا أن في الحجب كخلاصة أن ابن الابن يحجبه الابن، والقريب من الحفدة يحجب البعيد منه. بنت تحجب بنت ابن، عفوا بنت ابن تحجبها بنتان 2 فأكثر، وكذلك الابن فأكثر. في خصوص مسألة البنتان، في حالة وجود بنت الابن مع ابن الابن، ففي هذه الحالة تستفيد من حظوظها ولا تحجب لإنقاذها من طرف ابن الابن. واضح؟ فالآن ننتقل إلى جد. الجد يحجبه الأب، الجد يحجبه الأب خاصة فقط، فالجد يحجبه الأب فقط. في الحالة التي نجد في المسألة مثلا الزوجة ابن ثم الجد والأب، مثلا هنا ننتقل نلاحظ أن الزوجة في هذه الحالة لوجود فرع وارث ترث الثمن، الابن يرث بالتعصيب، الأب يرث السدس لوجود الابن، ثم الجد يكون محجوب من طرف الأب. واضح؟ وبالتالي فالجد يحجبه فقط الأب، فلن تجد غير الأب يحجب الجد. وكذلك يعني الجد القريب يحجب الجد البعيد. واضح؟ الجد القريب يحجب الجد البعيد. واضح؟ سوف ننتقل الآن إلى أخ شقيق. الإخوة، أخ شقيق والشقيقة سوف نلاحظ ليس هناك فرق بينهما في هذه المسألة. الأخ الشقيق والشقيقة يحجبهما من؟ يحجبهما الأب، يحجبهما الأب والابن، يحجبهما الأب والابن وابن الابن ابن. واضح؟ الأب والابن وابن الابن يحجبون أخ شقيق والشقيقة. 3 الأب والابن وابن الابن. من غير هؤلاء
الأخ الشقيق والأخت الشقيقة يستفيدان من حظوظهما في الإرث. واضح. ثم كذلك الأخ لأب، فننتقل إلى الأخ لأب. أخ لأب والأخت لأب كذلك نفس. أخ لأب والأخت لأب يحجبهما الشقيق، أخ شقيق والأب، أخ شقيق والأب والابن وابن الابن، أخ شقيق والأب والابن وابن الابن، هؤلاء يحجبان أخ لأب والأخت الشقيقة. وكذلك يجب أن نذكر مسألة معينة. الشقيقة لا تحجب لا أخ لأب ولا أخت لأب، أخ لأب ولا أخت لأب، إلا في حالة إذا كانت عاصبة مع الغير، إلا في حالة إذا كانت عاصبة مع الغير. وبالتالي فالشقيقة تكون عاصبة مع البنت وبنت الابن، مع البنت وبنت الابن تكون عاصبة مع الغير شقيقة. واضح. فإن لم تكن الشقيقة عاصبة مع البنت أو بنت الابن فلا تحجب الأخ الشقيق ولا الأخت الشقيقة. واضح. سوف ننتقل الآن إلى أخت لأب. كما تعلمون أن الأخت لأب تحجبها الشقيقتان، أخت لأب. الآن سوف ننتقل إلى الأخت لأب. أخت لأب تحجبهما قلنا الشقيقتان تحجبهما الشقيقتان. أخت لأب تحجبهما شقيقتان فقط. أخت لأب تحجبهما شقيقتان وابن الابن وكذلك الأب كذلك الأب. أخت الأب تحجبهما الشقيقتان إلا إذا وجدت. إذا قلنا أن أخت الأب تحجبهما الشقيقتان إلا إذا وجد أخ لأب فنقولها إلى التصيب، وفي هذه الحالة ترث بالتصيب. واضح. ثم ابن أخ شقيق. ابن الأخ شقيق يحجبه الجد. ابن الأخ شقيق يحجبه الجد، وكذلك يحجبه الأخ لأب، وكذلك
من حجب أخ لأب. واضح. قلنا أن ابن الأخ الشقيق شقيق يحجب الجد. والأخ لأب ومن حجب أخ لأب. تحدثنا عن الأخ لأب من يحجبه. الأخ لأب يحجبه الأخ الشقيق والأب والابن وابن الابن. يعني هنا ابن الأخ الشقيق يحجبه الجد والأخ الشقيق، ومن حجبه أخ لأب عفوا ومن حجبه هنا نجد ابن وابن الابن كذلك. واضح. ثم ابن أخ لأب. ابن أخ لأب. ابن أخ لأب يحجبه ابن الأخ الشقيق. يحجبه ابن أخ شقيق. ومن حجبه ومن حجبه بالرجوع إلى ابن أخ لأب يحجب ابن الأخ الشقيق ومن حجبه. بالرجوع إلى الأخ الشقيق نلاحظ أن الأخ الشقيق يحجبه الأب والابن وابن الابن. هنا سوف نضيف ومن حجبه في هذه المسألة. سوف نضيف الأب والابن وابن الابن. واضح. ثم سوف ننتقل الآن إلى العم الشقيق. العم الشقيق من يحجبه؟ العم الشقيق يحجبه ابن الأخ لأب ومن حجبه. ابن الأخ لأب ومن حجبه. ابن الأخ لأب ومن حجبه. الأخ لأب أو عفوا ابن الأخ لأب يحجبه الأخ لأب ثم الأب ثم الابن وابن الابن والأخ الشقيق. واضح. إذن فابن الأخ لأب ومن حجبه. بالنسبة للعم الشقيق إذا وجد في المسألة عم الشقيق ثم ابن الأخ لأب فالعم الشقيق لا يستفيد من حظوظه في الإرث، فهو يرث بالتصريف. ولكن في حال وجود الأخ لأب أو الأب أو الأخ الشقيق أو أخ لأب أو ابن الابن، في هذه الحالة لا يرث العم الشقيق. ثم نجد كذلك العم لأب. العم لأب إذا وجد في المسألة فالعم لأب يحجبه العم الشقيق. أولا العم الشقيق ثم يحجبه أب ابن الابن أخ لأب أخ شقيق ابن الأخ الشقيق ابن الأخ لأب قلنا ابن الابن
إلى غير ذلك. أخ شقيق ابن الأخ شقيق. قلنا أن العم لأب يعجب العم الشقيق، ثم الأب، ابن ابن والابن والأخ لأب والأخ الشقيق وابن الأخ الشقيق. واضح. ثم أنتقل الآن إلى إخوة لأم. إخوة لأم. إخوة لأم. إخوة لأم. إخوة لأم يحجبهما الابن والبنت وابن ابن ابن وبنت الابن وبنت الابن وإن سفلوا، يعني مهما نزلوا في الدرجة. ابن ابن الابن ابن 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 بنت بنت الابن بنت بنت الابن إلى غير ذلك، فهم يحجبون إخوة لأم. وعندما نتحدث عن إخوة لأم ففي هذه الحالة نتحدث عن الأخ لأم والأخت لأم، يعني الذكور والإناث. جيد. فقلنا أن إخوة لأم يحجبهم الأخ، يحجبهم الابن البنت وابن الابن وبنت الابن وإن سفلوا، والأب والجد وإن علا. الأب والجد كذلك، الأب والجد وإن علا كذلك يحجبون إخوة لأم. قلنا أن حظوظ إخوة لأم إما السدس إما الثلث فقط. هي فننتقل الآن إلى الجدة بسرعة. جدة لأب وجدة لأم. الجدة لأم تحجبها الأم فقط. الجدة لأب تحجبها الأب والأم. والجدة القريبة من جهة الأم تحجب الجدة البعيدة من جهة الأب. الجدة القريبة من جهة الأم تحجب الجدة البعيدة من جهة الأب. في حالة وجود الأم في المسألة فإنها تحجب الجدة لأب والجدة لأم معا. في حالة وجود الأب في المسألة فإنه يحجب جدة لأب دون جدة لأم. واضح؟ بهذا ننهي حجب حرمان الذي قلنا عنه أنه يمنع وارث معين من الإرث فيحرمه من حصته في الإرث. هناك حجب نقل، أي أنه ينقل الوارث من حده الأوفر إلى حد آخر. أعطينا مثال، فمثلا الأم والبنت، في هذه الحالة الأم ترث السدس، لولا وجود الأم سوف ترث الثلث. هذا هو حجب حرمان.
ولكن المهم أن تفهموه هو حجب حرمان، ليس حجب نقل أو حجب نقصان. المهم هو حجب حرمان كما قرأت الآن. ونتمنى من الله العلي القدير أن يوفقكم في مساركم إن شاء الله، وأن نكون عند حسن ظنكم، وأن تستفيدوا معنا في هذه من خلال هذه الدروس النظرية التي أوجهها إن شاء الله. وأتمنى أن تقوموا باشتراك في القناة تشجيعا لنا لكي نستمر في نشر المزيد إن شاء الله، وتفعيل زر الجرس لكي يصلكم كل جديد. وبهذا ننهي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.